السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتي الأعزاء، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما ندخل في تفاصيل الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك، تحطوا اشتراك، تخليوا تعليق، وشكرا. الدولي الجزائري إبراهيم مازا يتوج بجائزة أفضل موهبة صاعدة في الدوري الألماني لشهر نوفمبر. إبراهيم مازا يؤكد مرة أخرى علو كعبه في الدوري الألماني، موهبة قادمة بقوة في الملاعب الألمانية. هذا الشيء إيجابي بالنسبة للاعب مازا اللي راح يدخل بإذن الله نهائيات كأس إفريقيا بمعنويات مرتفعة، وهذا راح يكون في صالح المنتخب الجزائري. لاعب ما شاء الله، لاعب رائع، ربي يحفظه إن شاء الله ويبعد عليه الإصابات. نتمنى له مسيرة موفقة وتكون إن شاء الله مليئة بالتتويجات والإنجازات.